Une des premières choses qui m'a frappé au Liban, c'est de voir tous ces ouvriers syriens à la tâche dans le domaine du bâtiment. Ici, ils travaillent 6 jours sur 7 et habitent les chantiers en se serrant la ceinture. Le patronat libanais, lui, ne se prive pas de profiter de ce qu'il considère comme une main-d'œuvre bon marché. Quant au salaire, ils sont envoyés à leurs proches restés en Syrie, ce qui leur permet de continuer à vivre à l'abri du besoin, de construire leur maison, bref, de souffler un peu à l'heure où la guerre civile rend la vie de plus en plus dure, qu'on soit réfugié ou resté au pays. J'ai aussi pu constater que parfois, certaines personnes leur font porter le poids des relations conflictuelles entre la Syrie et le Liban. Et malgré tout, ils sont là, sous le soleil, sous les regards, mais silencieux. Quant à moi, je fais ce film en étant quand même assez loin de tout ça. Non sans une certaine culpabilité vis-à-vis de mon statut d'étudiant, fraîchement débarqué il y a quelques mois aux frais du contribuable. Ces images ont été tournées à Jounieh, un ancien village de pêcheurs aujourd'hui reconverti en station balnéaire. C'est ici, de mon point de vue, que les inégalités sont les plus visibles. Ce film est finalement un moyen que j'ai trouvé pour m'approcher de ce fragment de la Syrie, exilé et déchiré. اكيد راح نجي لهون اكيد يعني مثل ما بيقولوا انه هذا البلد له فضل علينا كثير يعني قد ما ضلينا في سوريا بدنا نرجع على هالبلد لانه انا من وعي بعرف خيي وبيي وجدي وهي يجوا يشتغلوا في لبنان كشخص لبناني عندك شغل بتجيب حي الله واحد يعني مو شرط انه سوري بجوز مصري بجوز سوداني بجوز سوري بس اغلب العمال الموجودين في لبنان هن السوريين لانه كونوا بلد قريب على بعضه يعني زي كده يعني ما هذا مستقل ما بتقدر حدا يطبخ لك ولا حدا قدر يشتغل كل شيء بيته لا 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 ما بنعمل كل شيء بنفسه يعني ايه عرفت كيف؟ ايه نحن ولد نحن هون شراب شاي محمد وراك الكاس لا تلتهي بالتصوير كيف كيف مسكر الكاميرا ما عم بيطلع غير على الكاميرا اخذ عقله حمودي لا يسلم عليك والله زين عليك صار لك حضرتك شهرين هون بس شهرين صعبه ما بدايه هيك ما استصعبتها ولا هلا صار له مثلا الشاب 6 سنين يعني صار له متعود على القصه لا زمان بيجي فكرت انه صار لك شهرين بس يعني لا انا المده الاجماليه اللي بنجي فيها هون انا صار لي 6 7 سنين بجي بس طبعا اكيد بروح بروح وبرجع وبرجع لا في صعوبه صار انك انت هلا انت تحتفظ مثلا بضاعه تبعك يعني بالنسبة للبطاقات الطلعة والفوتي لا بس الطريق هونيك عندنا في سوريا صعب شوي هوني لا بس بالنسبة لنا في سوريا الطريق شوي صعب نتعذب شوي بس هون لا هوني أمورك ميسرة عرفت؟ أما هونيك صعب شوية ليش صعب شو فيه بطاقات هويتك يعني التذكرة باسبور تفتيش يعني هيك كثير بدققوا كثير عرفت المدرسة مو مشكلة بس مثلا انا فكري طول الوقت انه مثلا اخي رايح على المدرسة فهمت بده يرجع صواب يعني لا سمح الله شو بيصير ما بتعرف شو بيصير انفجار حدا بيقوس ما بتعرف مو شرط من طرف معين اي طرف فت اهلك بيروحوا على الشغل بيرجعوا من الشغل بتضلك قلقان كل الوقت هون مخك ما عم يشتغل كل الوقت مع مع ما بضل مرتاح صح والله العظيم نجي لهون نشتغل بس تعبانين تعبانين فكريا اكثر من جسديا لانه عقلنا هنيك مو هون تاركين اهلنا وعيالنا واولادنا جايين نشتغل نترزق الله مشان شو؟ مشان طعميهم نعيشهم لانه العيش هنيك صفت صعبة كثير صح بدك مدخول ومدخول ما في اذا ما اشتغلت والاسعار ما صارت
نفس الشيء نفس الشيء لا لا هنيك جزء اغلى كمان اغلى بكثير كان الواحد 200 300 ليرة يروح على المحل يجيب خضراياته يعبي هيك هلا ب 1000 و1500 ما بتجيب غرضين ثلاثه صح بدك 1500 رهب وجهه 1000 رهب وجهه صح يعني عندنا هنيك فتخيل عم تشتغل هنيك يعني كل يوم ما بتحط مصاري وما في شغل ما في مدخول هنيك بتصرف وما بتجيب صح بتحط ما بتصرف ما في مدخول صلى كان واحد 200 300 ليره يعيش نهار يعني لو في شغل راحة. لو في شغل هنيك بجيب اكل لو في شغل هنيك كان واحد اشتغل صح اكيد اريح لا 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 لولا الاحداث انا بجوز افكر اقعد شهر ايمتى بدي اجي انا غير اعرف حالي اذا تضايقت مزبوط على اخير لحتى اجي مثلا مما هلا غصب عني بدي اروح اسبوع وارجع ليش؟ بدك تعيش بدك تحط مصاري بدك تدفع وما حدا بيعطيك اذا ما اشتغلت ما حدا بيعطيك هاي مساله مفروغ منها يعني يلا الله يهدي البلد ان شاء الله هيك على خير ان شاء الله يا رب شو نحن ان شاء الله كاسين الحل انه بدنا نخلص بدنا يعني خلاص تنتهي ونروح نقعد ببيوتنا نشتغل هناك عند اهلنا عند اولادنا عند قرايبنا عند الناس اللي بنحبهم شلون ما بدها تنتهي تنتهي المهم بدنا نخلص